هنا كنلقاو لوطيل بالنسبة لقصبة بولعوان. لوطيل كاين هنايا على بعد كيلومتر من القصبة. قصبة بولعوان ها هي اللي كتبان لكم، هي هذه كيلومتر، واخا كتبان قريبه باقي كيلومتر من لوطيل حتى القصبة. والنهر ديال الام الربيع هنايا كيعطي واحد المنظر رائع. هنا واحد الجو رائع، لان ما كيوصلش حتى les véhicules، ما كيوصلوش بزاف هنا، قليل اللي كيجي لهنايا. واحد الجو ديال الغابة والواد، يعني الطبيعة تكلم نفسها، واحد الهدوء، كتسمع غير زقزقه العصافير والسلام. ها هو من هنا لوطيل اللي دزنا دابا، فيه la piscine، فيه les services كاملين اللي غتحتاجو، فيه حتى ال numéro التليفون الا بغيتي تريزيرفي. ها حنايا امام قصبة بولعوان، قصبة السلطان مولاي اسماعيل. آنذاك كانت العاصمة هي مكناس، العاصمة الإسماعيلية.